اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنا نسألك علما نافعا وعملا صالحا ورزقا حلالا طيبا. اللهم هب لنا غنى لا يطغينا وصحة لا تلهينا وأغننا اللهم بفضلك عمن أغنيته عنا. اللهم وسع أرزاقنا وبارك لنا في أموالنا وأولادنا وأعمالنا وذرياتنا يا ذا الجلال والإكرام. اللهم يا فارج الهموم والغموم إلهنا مجيب دعوات المضطرين. اللهم فرج هم المهمومين من المسلمين ونفس كرب المكروبين وقض الدين عن المدينين. اللهم واشف مرضانا ومرضى المسلمين. اللهم واشف مرضانا ومرضى المسلمين. اللهم إنهم في حاجة إلى رحماتك ضاقت بهم الحيل إلا ببابك وضعف الاعتماد إلا عليك وقل الرجاء إلا منك وخابت الظنون إلا فيك. يا رحيم يا رحمن يا عظيم يا منان من على إخواننا المرضى في هذه الليالي بالشفاء. اللهم خص منهم الآباء والأمهات والأبناء والبنات والأقارب والزوجات وسائر إخواننا المسلمين. اللهم من ابتلي من إخواننا بمس أو سحر أو عين أو حسد اللهم فامسح عليه بيمينك الشافية وأنزل عليهم العافية وسائر مرضانا ومرضى المسلمين.